اذا عندك اللوبيا الخضراء وتحبي ديريها en sauce كيما الزمان، ما عليكم غير بهذه الوصفة، تجيكم معسل وبنينه كيما يحب الخاطر. ما عليكي غير تروحي للكوزينه، جبدي la cocotte، حطي السمن والزيت، خلطي في زوج، يجيك بنين، تجيك بنينه. ومن بعد حطي la viande اللي عندك، bien sûr les morceaux اللي عندك، تقليهم مليح. ومن بعد حطي البصل شرائح كبار، بصله كبيره، يتقلاو. ومن بعد ملح، فلفل كحل، توابل هكا نتاع اللحم، القزبر en poudre، الثوم بودره، شوية نتاع الروند، يتقلاو bien. وهنا تحطي la tomate، ماشي concentré tomate، la tomate ترحيها. ومن بعد كي تقلاي مرقي وحطي هذاك اللحم يطيب. ومن بعد تكوني غليتي شوية هذيك ال haricot هذيك، ومن بعد واحد 5 دقائق ماشي بزاف، ديري القزبر والثوم وغلقي على la cocotte واحد même pas 10 دقائق وراهي واجده. ما عليكي غير ديري هذه الوصفة وان شاء الله البنه تكون لحقاتك وان شاء الله تعجبك. الى وصفه واحدة اخرى، نخليكم ونقول لكم الى اللقاء.